Salut, je suis j'espère que vous allez bien. ومرحبا بكم في فيديو هذيا. Donc اليوم الفيديو هذيا elle va plutôt intéresser les mamans. حبيت نوريكم كيما شفتوا في التيتر تاع الفيديو quelques jouets اللي قاعده تستعمل فيهم ليلي تاويكا sachant que هي عمرها 18 mois و la plupart شنو ماما؟ معونة يجي و la plupart des jouets خديتهم لها بعد ال 12 mois donc هذوما يمشيو on va dire من 12 mois الفوق وفما حاجات مازلت كي شريتهم اللي هما متاع اكثر من 18 mois quand même. Donc voilà, je vais commencer par catégorie. Je vais vous montrer les jouets de construction. Ils sont vraiment très importants, le développement du bébé, développement psychomoteur, la liaison entre l'esprit et les mains. Donc, c'est tout ce qui est terkib, tout ce qui est حاجة في وسط حاجة, tout ce qui est voilà حاجة manipulation معناتها اللي يستعمل صوابعه. وهذاك كله c'est vraiment très important à partir de 12 mois باش يبدا بشوي بشوي يتعلم يستعمل صوابعه, يتعلم معناتها يعمل une liaison ما بين المخ واليدين وكل شيء. Donc les premiers jouets comme en fait هما جاوني في الكادو d'anniversaire نتاعها donc في 12 mois اما هي معناتها ce n'est que dernièrement اللي ولات vraiment تعرف تستعملهم معناتها قبل كان جوست اما انا نركبهم لها والا جوست تلعب بهم نيمبورت كومون. اما تاويك ان فيت جي ماركي لي ولات تفهم كيفاش تركب وكل حاجه في بلاصتها وفريمون ساعات تلقاني نبت معناها نجي نلقاها كاميرتها وحده و نبت على الاخر معناتها كيفاش عارفه تحط الحاجات في بلاصتها. بغيف دونك خلينا نوريكم نوريكم الجوي كذا الجوي الاولاني هو ان فيت سي اون فورم دو بابيون وفيهم هذوما لي تروك اللي تحطهم حسب الفورم. دونك من الاول هي تبدا هكا معناها كومبليتمون فارغه وانت تبدا تعبي لي فورم. فما هذيا ايتوال وفما هذيا المثلث من بعد تعاود تعبي هذوما دونك في الفورم كوريسبوندونت. فما هذيا الكبير هذوما في الوسط, فما كاري, فما هذيا اللعبة الثانية اللي هي انتريسي بيها برشا البيريود هذيا هما هذوما خديتهم لها زادا وقتها هي عمرها عام يظهر لي وكيف كيف تويكا ديرنييرمون ولات شيخ عليهم. فات يا اما تحطهم في بعضهم صغار اونتر 12 موا 18 حتى اكثر حتى العامين وكل يشيخوا على الحاجات هذوما اللي دخل الحاجات في وسط بعضهم والا نحطهم هكا بالعكس ونركبوهم ونعملوا هكا نعملوا اون بيل شيخ عسيلو ليلي كيف نعمل هذه الفازة وساعات ماني نخبيهم لك هي نقولها وين يا ليلي ليلي باش تسلم في يده. دونك الحاجه الاخرى اللي هي تسكي دي جو دو كونستركسيون كل عندي هذا هذول العباد كل عندهم منه هذا بون فما الفوقانيين هذوما مانيش عارفه وينهم ماما. دونك كيف سي لو ميم برانسيب انا يدخل بون بور لو مومون ما تدخلهمش باغ اوردر اما ندخلهم معناتها الكل وساعات تجيب حاجات لها علاقه وتحطهم زاده معاهم. فوالا دونك عندها تاويكا ثلاثه هذوما لي جو دو كونستركسيون ايزي جو بونس مش باش نزيد نشوف حاجات. عندنا une autre catégorie tout ce qui est لعب avec des chansons des trucs sonores هكا وكل شيء. بون الحاجه اللي تعجبها تاويكا هي هذه خاطر جديده وفي مسك شتها لها دار ودخل فيها هنا فما دي فورم فما هنا تري ا بي سي فما هنا تريانجل وسيركل وكاري دونك دخلهم وبعديك تحل الباب حسيب فيها برشا حاجات. هاي بطه ليلي تاعك
حسيت فيها برشا حاجات معناتها ريت كي تبدا تدور يا بلان دو تروك فما منقالة فما هذا الدور جراج حسيلو معناتها فريمون هنا فما مراية شيخت عليها ليلي بون لوي اريد باش تفد منها نولي نخبيها لها شوية دخلها بطا حط لا ما فهمنيش ماما وين بطا الاخرى Les autres jeux هذوما sonores donc عندها هذيا c'est une sorte d'ordinateur خديتها من المستعملين هذوك تلقاهم في السوق خديتها ب 10000 فريمون طياره وينها يا زهر دونك خديتها ب 10000 من نصبة في الفليب طيارة تشيخ عليها ليلي سي لا مارك ليب فروغ دونك معروفة و تاع بليزيور دونك فيها برشا دي موزيك خديت لها ان فيت سي بون اوكازيون دو فو دير ما تنساوش باش تشوفوا حاجات في الفليب راهو تلقاو حاجات انا لقيت حاجات فريمون بون مانيش باش نوريكم تاويك كل شيء اللي في الدار اما لقيت حاجات طياره سورتو هذوما لي تروك سونور اللي هما غاليين على الاخر مثلا هذا انا شفته وقتها في الحانوت يظهر لي ب70000 ولا ب80000 اكثر والله اكثر ولقيت وخديت لها بتي راديو دونك جوست بور فو دير كو راهو تنجموا معناها تلقاو دو تري بون زافير في الحاجات المستعملين في السوق فكان صبيت هذوك تلقى فيهم لي جوي دونك اون بلوس سا فو بيرمي باش تشريو اكثر حاجات خاطر معناها فرانشمون باش تمشي انت الحانوت باش تشري 3 ولا 4 لعبات ماكسيموم باش تشري واحدة ولا زوز اما باغ كونطخ لاني انا هذه اكثر معناها اغلى حاجه خديتها ب 15 دينار معناها خديت فما ب 5 فما ب 10 12 حاجات هكاكا و نو توش با بيبي ودونك سا مي بيرمي كل مره ناخذ لها حويجه دونك هذوما هما تو سكي لي تروك سونور يظهر فما الكتاب ما وريتهولكمش يجي نوريهم الكتاب يجي اقعد عندي برافو تاويني دونك هذا كتاب فيه قصه نتاع حطها قلا اقعد دونك فيه القصه هذه نتاع ويني و ميم طون هو سي ان ليفر سونور يعمل غني ويبدا يقرا في القصه هذه دونك هي بالانجلي وكي تمس هذوما يعمل حس يعمل صوت محلي هذا خديته من عند هذولي نفس المراه فيت اللي قاعده نخدم عندها شاك فوا دونك فريمون نفرح كي نلقى قطعات هكايا حاجه الاخرى اللي خديتها لها معناها اخر حاجه شريتها لها هي هذه قطار بالماعون دونك علاش ايوا قاعده اقرا حلولك دونك علاش خديته انا هذايا وعجبني خاطر لي بيريود هذيا وليتي صرت تحب تعاندني تحب تستعمل حاجات اللي انا نعملهم تحب ياسر تلعب بالماعون تبدا تكنس كيف تشد في الزبرك تحب تكنس دونك وليت تويك دايوغ ا بارتير دو 18 موا لي بيبي الكل يوليو يحبوا يعندوا سي ليميتاسيون سي بروجيكسيون وكل شيء دونك عجبتني لي فازه في دي كولور وفي هكا الفورشيت والطنجره وصحن محلي هذا خديته ب 20 دينار ولا 22 دينار من كارفور الكبير دونك فرحانه بيه وليلي تويكا بيردي عامله لي جو على الاخر دونك هما لي جوي عندها بون فيت راهو اخرين مثل فازت هكا وفيل وكرده وكل بون مانيش باش نوريكم كل شيء انا اليوم شنو هي الحاجه الاخرى بون زيد عندها توا بيريوديه مغرومه ياسر باللي بوبي عندها دي البوبي تاعها هذه اسمها دولي وعندها دوطخ بوبي ولي نونوخس وكل شيء تبدا تدور بيهم وتقعد فيهم وترقد فيهم وتوكل فيهم حسيلو الضحك تبدا ساعات تعطي في البيبغون ساعات تبدا توكل فيهم بالمغارف هذوكم تبدا تقول معايا اقعد وتدرجح معاهم وحسيلو اي حاجه تعملها هي تحبهم يعملوها معاهم بغيف دونك الحاجه الاخرى اللي انا ما نجمش ما نحكيش عليها اللي هما الكتب فوالا دونك عندها برشا كتب اللي وديما معايا تحب على الاخر الكتب تفرج تحب نقرا لها ملي هي صغيره وانا جيسي توجور دونترتينير الحكايه اللي فيها نحبها تحب تطلع تحب تقرا معناتها
الكتب. دونك انا منين نشري لي ريفيرونس الكتب نشريهم من مونوبري كارفور دونك معناها مش حاجه صعيبه هاكا كي نمشي نقضي ونلقى حاجه انتريسونت نزيدها في القضاء. دونك عندها هذه ان فيت سي اون كوليكسيون تري انتريسونت وانا شفتها في مونوبري وفي كارفور. هي ب 6500 مش غالي الكتاب هاكا ساعة نخطف لها نخطف لها كتاب ومحليهم تتعلم بيهم برشا كلام اصر ديجا معناها يسر تحسهم فيهم برشا الوان وتصور كبار محليهم تشيخ عليهم. هي اللي كي نبدا نقراهم لها وعندها كتب اخرين فيهم لي زانيمو نفسه جو كخوا في بيتها هو من نفس الكوليكسيون في لي زانيمو زاد علمتها بيهم اصوات واسامي الحيوانات وكل فازت بكم. وعندها هذوما زاد محليهم من مونوبري هذوما فيهم هكا معناها تنجم تمس شعر الحيوانات زعما هني ارنب هني كلب محليهم تشيخ عليهم. بون هذوما راهم نورمالمون يتحلوا مي هي قطعتهم الكل جيتها بيريود الجمعه تحت تقطع في الكتب تو تنحت لها. وفما ان اوتر تيب دو ليفر اللي هو تلقى فيه قصه معناتها كاريمون هذوكم الاكثريه تبيك وليت نلوج عليهم ومانيش نلقى فيهم برشا الحق معناتها توسكي كتلقى اون هيستوار معناتها كامله كيف ما هذه الكوليكسيون ماهيش خايبه زيدا عندها منها زوز. وعندها كتاب اخر اما هي قطعته اللي ان فيت كي ننزل يعمل اصوات الحيوانات محلي تحفون على الاخر الكتاب اما في عملتها الكل لي بوتون دونك سيتي با دو تو انتريسون. هذا شنو كلون هذا كلون بتو وهذا شنو دونك فوالا عايشه كملهم كملها. دونك هذوك هما لي جوي اللي تستعمل فيهم غروسو مودو ليلي ما وريتكمش كل شيء مي فوالا لي بلو غران معناها اكثر حاجات اللي قاعده تستعمل فيهم. حبيت نوريكم سورتو لي كاتيجوري معناها دو جو اللي تاويكا il intéresse. قبل ما نقول لكم باي حبيت نوريكم البانيه هذايا اللي انا خديته وفرحانه بيه على الاخر تاويكا حاطه فيه حطيته في بيت الصاله وخديت ان دوزيام حطيته في بيت ليلي حابي على الاخر خاطر مزيان ويسيع برشا ويتسكر. دونك سي فريمون تري براتيك باش نحط فيه لي جوي نتاع ليلي في الليل هاكا كيف نلم الصاله نحطو الكل مسكرو اي سا ريست جولي وما يضر منه حتى شيء. دونك هذوما لي بانيه تغرمت بيهم وباش ماني نزيد نشري معناتها حتى في بيتها تو قاعده تحفنا لها كي في بيتها باش نزيد نشري لها حاجات اخرى. دونك هاو جيسبر كو جي ريان اوبليي. هذوكم هما لي جوي فوالا اللي الاكثريه في 18 موا تلعب بهم ليلي. جيسبر اللي عجبتكم الفيديو اذا كان عجبتكم بيان سور ما تنساوش باش تحطوا جيم اي دو فوز ابوني للشين نتاعي وتوا نقول لكم تشاو ا بيانتو.